ميكانيكال فنتليتور ريليتد ترمينولوجي، محاضرتنا الثانيه في سلسله الميكانيكال فنتليتور. ودايما عايزين نحط قدامنا الجولز اللي احنا حاطينها عشان ليه انا بحط البيشنت على ميكانيكال فنتليشن. نمبر 1 provide adequate oxygenation and ventilation with the most minimal intervention possible. Number 2 minimize the risk of lung injury، وتحتها 500 خط reduce patient work of bracing. نفتكر ونرجع للمحاضرة اللي فاتت وقلنا ان احنا عايزين نريح البيشنت، وده سبب كافي جدا ان عشان اقلل الورك اوف بريس ان انا اقول هحط البيشنت على ميكانيكال فنتليشن. اوبتمايز البيشنت كومفورت. هنبدا باول ترمينولوجي ريسبيراتوري ريت فريكوانسي. مهم جدا ان انت تبقى عارف الفنتليتور بارامترز. انت دورك كممرض انك بتكتب الفنتليتور بارامترز في الشيت، فما ينفعش تكتب حاجه انت ما انتش فاهمها. فرقم 1 ريسبيراتوري ريت او الفريكوانسي، ودي هي النمبر اوف بريس بير مينيت فنتليتور ديليفر، هي عدد المرات التنفس في الدقيقه اللي الفنتليتور بيديها للبيشنت. والفنتليتور كان بروفايد اول بيشنت فنتليشن. لو في كنترول مود الفنتليتور بيدي كل النفس للبيشنت. or patient may be able to breathe spontaneously between ventilator breaths، او ممكن يكون في supportive، يعني الجهاز ما اداش فالبيشنت هيبدا ياخد نفسه. يعني احنا عندنا ان شاء الله في المودز هنشرح ان في كنترولز مود وفي supportive مودز وفي combined ما بين الكنترول والسبورتيف مود. اللي يهمنا دلوقتي انك تبقى عارف ان الريسبيراتوري ريت او الفريكوانسي هي النمبر اوف بريز بير مينيت فنتليتور ديليفر تو ذا بيشنت. تايدال فوليوم. تايدال فوليوم انا قلت ايه؟ بقول فوليوم. يبقى هو لما اجي حد يسالك عن تعريف التايدال فوليوم في انترفيو او حتى بيجي في اسئله الام سي كيو في البرماتريك او وات ايفر يعني امتحان، فهي فوليوم. لما اقول لك تايدال فوليوم يبقى انا بسال على فوليوم. طب فوليوم اوف ايه للجاز؟ يبقى tidal volume هي the volume of gas the ventilator will deliver to the patient with each breath. هي كمية الهواء اللي الفنتليتور هيديها للبيشنت مع كل نفس. تمام؟ طيب أنا بحطها بأدجست ازاي؟ يعني بظبطها ازاي؟ بظبطها من 6 ل 8 مللي بير كي جي للأيديال بودي ويت. حط خط تحت الأيديال بودي ويت. لو ادينا مثال قلنا ان الأيديال بودي ويت لبيشنت مثلا 100 كي جي، يبقى انت هتحط البيشنت على انهي تايدال فوليوم؟ هحطه من 600 مللي ل 800 مللي تايدال فوليوم بتاعي اللي انا هحط بيه للبيشنت. وفي بعض الكتب ممكن من 5، يعني ممكن نحط البيشنت على 500 ml. في بعض الكتب المصادر بتقول لك ان انا ممكن يعني السيتنج يعني او من 5 ل 8 مللي بير كي جي. اوكي، فمن 5 ل 8 مللي بير كي جي اكسبتد برضه. انا بادجست التايدال فوليوم بناء على البي بي دبليو اللي هو البريدكتد بودي ويت. ازاي نعمل له كالكوليشن؟ لو البيشنت ميل فانا هقول 50 بلس 0.91 وهشوف الهاي بتاع البيشنت بالسنتيمتر وهماينس منه 152.4 والناتج بتاعه هيبقى ده الايه البريدكتد بودي ويت اللي انا عن طريقه هحسب التايدال فوليوم. ولو هي فيميل فهيبقى 45.4 بلس 0.91 وهجيب الهايت هماينس منه 152.4 والناتج ده هيكون الايه هجيب منه التايدال فوليوم. از اكزامبل لو البيشنت الهايت بتاعته 160، فلو احنا خدنا وهو ميل بيشنت لو حسبناها انت مع نفسك دلوقتي الكالكوليتور بتاعتك واحسبها هتلاقي بالظبط ان هيطلع لك البريدكت بودي ويت بتاعته 56.9. ولو هي فيميل والهايت بتاعتها 150 وحسبت البي بي دبليو بتاعها هيطلع تقريبا 43.2.
فهو ده اللي انا عن طريقه يعني البي بي دبليو هو اللي عن طريقه بحسب التايدال فوليوم اللي انا هحط البيشنت عليه عشان اتجنب المشاكل اللي ممكن تحصل لللنج لو انا مش ادجاست التايدال فوليوم بشكل صحيح. هنشوف برضو من ضمن البارامتر الام في اللي هي المينت فوليوم. المينت فوليوم هي الفوليوم اوف جاز ذا فنتيليتور ويل ديليفر تو ذا بيشنت ان 1 مينيت. فاكرين التايدال فوليوم؟ قلنا برضو نفس الكلام، هي الفوليوم اوف جاز الفنتيليتور هتديليفر للبيشنت في اتش بريس في كل نفس. طيب انا لما انا دلوقتي عايزه احسبها، عايزه احسب الفوليوم في 1 مينيت، يبقى انا لوجيكال هعمل ايه؟ لوجيكالي ان انا خلاص هملتبلاي الريسبيراتوري ريت في التايدال فوليوم، فاكيد ده هيديني المينيت فوليوم، صح ولا لا؟ فعندنا المينيت فوليوم هي بالظبط كده الريسبيراتوري ريت ملتبلاي التايدال فوليوم. فمهم قوي برضو ان انت تبقى عارف الام في مينيت فوليوم. بارامتر مهم جدا البيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. اكسبيراتوري بريشر يعني هو مرتبط كومبايند بمين؟ بالاكسبيراتوري، بالاكسبيريشن، بالاند اوف اكسبيريشن. ماشي. طيب انا دلوقتي احنا فاكرين لما احنا شرحنا في الاول ميكانيزم اوف ريسبيريشن في اول حاجه خالص في سلسله الريسبيراتوري، قلنا ان احنا بنتنفس عن طريق النيجاتيف بريشر. نرجع كده نفتكر وقعدنا نتكلم على البويلز لو كده. طيب انا دلوقتي النفس عن طريق الفنتليتور هو مختلف تماما، هو اسمه بوزيتيف بريشر فنتليشن، انا بتنفس عن طريق البوزيتيف بريشر فنتليشن. طيب تمام، انا دلوقتي لما النفس بيطلع لازم اخلي شويه ضغط جوه الالفيولاي، شويه الضغط الصغيرين اللي جوه الالفيولاي اللي بيتنيهم في نهايه الاكسبيريشن هي اللي بتحافظ على الالفيولاي انها ما يحصلهاش كولابس. تمام. فالبيب اند اكسبيراتوري بريشر هي maintain the small end expiratory pressure to help prevent the alveoli collapse and improve the oxygenation. تمام. والموست بيشنتس انا ما ينفعش احط البيب زيرو مثلا، لا، هو الموست بيشنتس لازم ستارتد من ال 5 سنتيمتر اتش 2 او، ده البيب لازم احط البيشنت على بيب. طالما بيشنت على بوزيتيف بريشر فنتيليشن فانا لازم احافظ على الالفيولاي ما يحصلهاش كولابس بان انا بحط البيشنت اوريدي على البيب. اوكي. في البني ادم الطبيعي اللي بيتنفس، يعني احنا بنتنفس عادي، احنا عندنا ماده السيرفكتنت اللي هي بتديكريز للسيرفيس تنشن وذ الالفيولاي. لكن في البيشنت اللي على فنتليشن هو السيرفكتنت دي ما بتبقاش اكتيفيتد، فانا محتاج البيب عشان اللي انا بظبطه علشان خاطر ان هو يمنع حدوث الكولابس. تمام. يبقى الفنتليشن عشان تفهم ال FRC اللي في بعض الفنتليتور احنا بنلاقيها موجوده من ضمن البارامتر، فانا حبيت ابداها لكم الاول ان انا نشرح شويه حاجات كده زي مثلا ال IRV. ال IRV اللي هي inspiratory reverse volume. خد نفس، اتنفس كده forced، خد لك forced inspiration. اقصى كميه فوليوم انت هتاخدها لما تعمل forced inhalation او forced inspiration دي انا بسميها ال inspiratory reverse volume. reserve volume. reserve اصلا هي يعني احتياطي، فانا ممكن اعرفها ان هي it is the amount of air that can be forcibly inhaled after a normal tidal volume. شايفين الخط بالاحمر الصغير المنتظم الريجولار ده؟ هو ده التايدال فوليوم اللي انت بتاخده during inspiration and expiration. فجأة كده انت خدت forced inspiration. في الفورس inspiration دي في حاجة اسمها الاي ار في. طيب هنا برضو عندنا حاجة تانية اسمها expiratory reserve volume. is the volume of air that can be exhaled forcibly after exhalation of normal tidal volume. انت دلوقتي خد لي طلع لي كمية، يعني طلع كمية هواء، اعمل exhalation على قد ما تقدر فاللي هو forced expiration. كمية الهواء الكتير اللي انت طلعتها في الفورسد expiration دي انا بسميها الاكسبيراتوري ريسيرف فوليوم. في حاجة عندنا اسمها residual volume. انت طلع اخرك، هات اخرك في الاكسبيريشن، حاول تطلع كل النفس، تعمل ديب فورسد اكسبيريشن في كمية فوليوم كده انت استحالة هتطلع، دي اللي بتمنع اللنج ان هي تحصل لها كولابس. دي بقى بسميها residual volume. بص في الرسمة كويس قوي
هتلاقيها هنا اهي الريسيدوال فوليوم، هي it's the volume of air remaining in the lung after maximum exhalation. يهمني بقى ان انت تعرفه اللي هو الفانكشن ريسيدوال كاباسيتي. انا قلت كاباسيتي يعني انا هميجر ل 2 فوليوم او اكتر. هي الفانكشن ريسيدوال كاباسيتي هي عباره عن حاجتين، الاي ار في والار في. الاي ار في احنا قلناها اللي هي ايه؟ الاكسبيراتوري ريسيرف فوليوم، اللي هي الفورسد اكسبيريشن، اكتر حاجه كميه هواء انت بتعرف تطلعها، تمام؟ بلس البراس للريسيدوال فوليوم اللي انا قلت ان هي ثابته، انت مهما تحاول تتشقلب عشان تطلعهم انت مش هتطلعهم. فانا يهمني ان الفانكشن ريسيدوال كاباسيتي ما يبقى حجمها الكاباسيتي، الحجم الفوليوم ده يكون حجم محترم، ده بيدي فرصه اكتر للاكسجينيشن، الجاز اكسشينج. التايدال فوليوم متغير، يعني هو بيغير لك الهواء، يغير الهواء كل شويه. لكن الفانكشن ريسيدوال كاباسيتي هي الحجم اللي بيتنيه، يعني اللي يخليه كل ما يبقى حجمه حلو يقعد يبقى فيه فتره اطول يحصل فيها تبادل الغازات او الاكسجينيشن بشكل كويس جدا. من البارامتر المهم قوي الانسبيراتوري تايم، وقت الانسبيريشن. انا لازم ادجاست للانسبيراتوري تايم والاكسبيراتوري تايم. احنا البيشنت ده على ماشين، فالماشين بتدي زي ما انتم شايفين هنا السيركويت. فانا مثلا سي ان انا ادجاست الانسبيريشن على 1 سكند، فايه اللي بيحصل؟ هو بيدي الاكسجين اهو during الانسبيريشن في السيركويت، وتلاقي في فالف هنا على ناحيه الاكسبيريشن، فيقوم الفالف قافل، فعشان الاكسجين يبقى وان دايركشن ينزل على طول للبيشنت. اثناء الاكسهاليشن طبعا كل ده بزمن، يعني ادجاست ده هو الماشين بزمن بسنسور، يقوم فاتح لك الفالف على الاكس اللي هو متوصل ناحيه الايه السيركويت بتاعه الاكسهاليشن، فخلاص ياخد الكربون دioxide ويروح للماشين. طيب انا بادجست ده ازاي؟ انا بادجست الانسبيراتوري تايم ممكن من 0.1 ل 5 سكند، وعندنا حاجه اسمها اللي هي الانسبيراتوري الاكسبيراتوري تايم اللي هو ال1 لاي، يعني ممكن مثلا نقول ان انا من 1 ل 1.5 ل 1 ل 2. طبعا احنا عارفين ان زمن الاكسبيراتوري تايم بيبقى اطول، ممكن يبقى ضعف زمن الانسبيراتوري تايم. يعني لو انا مثلا قلت ان انا هدي الانسبيريشن في 1 سكند، فانا زمن الاكسبيراتوري او الاي تايم هتبقى مثلا 2 سكند، تمام؟ لو انا ادجست 1 ل 2. طب لو انا ادجست 1 ل 1.5، فانا لو هدي الانسبيريشن في 1 سكند، فالاكسبيريشن هيبقى هظبطه على 1.5 سكند، تمام؟ وزي ما انتم شايفين الصمامات بتفتح وتقفل ازاي؟ سنسور عن طريق انا ادجست التايم، بناء على التايم اللي انا ادجست بيه فالفالف بيفتح زي ما انتم شايفين في الصوره. هنا عندنا البوست تايم. طبعا انا اخدت نفس انسبيريشن، بعد كده اخدت اكسبيريشن، انا محتاج بوست تايم، توقف وقت يعني فاصل ما بين السايكل بتاعت السايكل دي والسايكل التاني. طيب انا في الطبيعي البيشنت لما نيجي اتنفس انا بانسبيريشن باكسبيريشن ببوست تايم، وقت شويه انا مش بتنفس فيه، الوقت ده بيساعد اللي هو ان انا اكيموليت لي شويه من الكربون دioxide اللي هتعمل بعد كده ستيميوليشن للريسبيراتوري سنتر في المظله، عشان ان انا زي ما انتم عارفين ان الانسبيريشن زي ما قلنا قبل كده هي اكتيف بروسيس، فابدا بعد كده ان انا يعني يبدا الريسبيراتوري سنتر في المظله يعمل ستيميوليشن بقى ليه ينزل للنيرف اللي بتسبلاي ليه الدايفرام والانتركوستال ماسل، عشان نبدا عمليه الانسبيريشن. ده في الدوره العاديه. انا هنا في الفنتليتور لازم برضو ان انا ادجست بوست تايم، تمام؟ هندخل بقى على البيك انسبيراتوري بريشر. ده هو الماكسيمم بريشر ابلايد ديورينج انهاليشن ان الميكانيكال فنتيليشن. زي ما انتم شايفين كده اللي هو الماكسيمم خالص انا بوصل له في الاند اوف الانسبيريشن. عارفين لو انتوا شفتوها هنا على عند السي، الكيرف اللي احنا شايفينه ده، فعند السي اللي هي السي اللي فوق ده البيك ايه؟ البيك بريشر، اقصى حاجه انا وصلت لها في الاند اوف انسبيريشن، تمام؟ والتارجت بتاعي دايما للبيب ان هو يكون اقل على قد ما اقدر من 40 سنتيمتر H2O. بعد كده هندخل هنشوف هنا في حاجه اسمها البلاتو بريشر. البلاتو بريشر ده اللي هو لو احنا قلنا في الاند اوف انسبيريشن بيبقى فيه فتره كده انا ساكت فيها، اللي هو الخط الستريت ده.
قبل ما ابدا عمليه الاكسبيريشن. البلاتو بريشر دي انا حاجه مش بادجست ليها على الميكانيكال فنتليتور، لا ده هي حاجه بتتقرا لي، يعني هي حاجه الجهاز بيقراها، والمفروض انها اقصى يعني اقصى حاجه تكون 30 سنتيمتر اتش 2 او. ان دايما يعني انا افضل انها ما تزيدش خالص على 26، يعني ما ينفعش ابدا انها تتعدى يعني ايه، دايما احب قوي ان انا تكون اقل من ال 26، واقصى حاجه ليها 30.